على العرب أن يصحوا، عليهم أن يصحوا. كافي يقبلون إهانات من أمريكا ومن الصهيونية. العمل اللي يصير ضد شعبنا في فلسطين هو علينا كلنا، على كل واحد من عندنا، على كل عربي، ضد كل عربي، وإهانة لكل عربي يقبل بيها. قول إسرائيل ترى إذا أنتم ما تصيرون أوادم خلال 24 ساعة وتجرون سلاحكم تبعدوا عن الفلسطينيين، ترى أنا ما أقدر أقف بوجه إرادة الشعب. خلينا طول العراق وصلت قاع قريبة من إسرائيل، والله ما تتحمل أسابيع. بمنظورنا احنا كعراقيين والله إسرائيل ما تتحمل أسابيع. يقولون إسرائيل يعني أمريكا، إيه، لتكن إسرائيل فوق أمريكا، وشنو اللي يصير؟ وبعدين هو ليش هو القدس ما يسوى انه واحد يتحمل ضرب ويتحمل تدمير ويحصله ويحرره من اسره؟ ما يسوى؟ مسرى الرسول ما يسوى؟ شوكت تهتز الشوارب؟ لو بس ادري شوكت تهتز الشوارب وشوكت الناس ينتخون. ما قرينا بالتاريخ انه العربي يتحمل مثل هذه المهام، لا عرب الجاهلية ولا الخلفاء الراشدين ولا الذين جاءوا بعدهم.